شوف، احبس كيمارك، ما طلع ما تهبط. نعطيك 3 كلمات تقولهم: الذنوب ديالك لو كانت مثل زبد البحر تمحى كلها. هذا ماشي دعاء اللي تقول لي لا تما ما نقدرش نحفظه جاني واعر. 3 كلمات ما يدوش منك ثانيتان. تقولهم: الذنوب ديالك لو كانت مثل زبد البحر تمحى كلها. قبل ما نعطيك هاد 3 كلمات، المقطع هذا النشر تدي الخير مع كل إنسان كان يقول هذه 3 كلمات بسببك. أما هذه الكلمات فهن: لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. يقول رسول الله: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر.